بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. مرحبا بكم معنا فيديو جديد. كما راكم تشوفوا في الصورة، الطعام ما كاش اللي ما يعرفوش وما كاش اللي ما يحبوش، كامل الناس يبغوه، ولكن كاين البعض اللي عندهم اشكالية فيه، ما ينجحش معاهم، سواء يخرج معاهم ناشف ولا يخرج معاهم معجن. اليوم ان شاء الله نعطيكم طريقه يعني من المحال ما يخرجش معاكم شباب. ماذا بكم تقعدوا معايا وتدوا المقادير، راهي معاكم مضبوطة. وندير معاكم المرقه ثاني، كي درت طعام كمل ندير معاه المرقه. شوفوا طعام هنا خيرت لكم يعني من النوعية الرخيص كامل، وراه رايح يخرج معاكم شباب. برك تبعوا الطريقة، اي نوعية تاع طعام درتوها تبعوا نفس الطريقة. حنديروا بالكيله، حنكيل. شوفوا هنا نكيل بهذه الكسرونه صغيرة، هذه هي اللي ندي بها العبار، تدي لي قل من الكيلو هذه. وكل وحده باش تعبر، كاين اللي تعبر بال bol، كل وحده يعني حسب افراد العائلة تاعكم. نديرو كيله تاع طعام كيما راكم تشوفوا، ونحطها هكذا. ودوك نجي ندير عليها الماء تسخنوه، ماذا بكم تسخنوه، بصح ماشي حتى يغلي، غير يبدا يسخن. كي ديروا يدكم فيه تحسوا به باللي خلاص راه سخن معاكم، نحوا هذاك الماء وديروا هذيك الكيله نفسها اللي كيلتوها طعام، فرغوها ماء هكذا، فرغوا كامل عليه من الفوق، وما تخافوش، يعني ما تصفيوش الماء هذا، خلوه كيما راه هكذا. تفوت عليه غير واحد زوج دقائق برك وتلقاو الطعام هذا شرب كامل هذاك الماء. دوك تشوفوا معايا كيفاش يشربوا كيفاش يولي، وما تخافوش ماهوش رايح يتعجن معاكم. شوفوا لهنا كيفاش تنفخ وكيفاش شرب هذاك الماء، شوفوا كيفاش راهو يابس معنا لهنا. نجي نقلبو ما يتقلبش. دوك نجبدو كامل، راه كامل ناشف معانا وما راهوش رايح كامل يتعجن. والناس اللي surtout الناس اللي مولفه يجيهم طعام ناشف، بهذه الطريقة او يجي معاكم رطب، يجي معاكم بزاف شباب. ماذا بكم برك اتبعوا الطريقة. هنا نجو نحلوه، شوفوا راهو نشف كامل، نديروا له شوية زيت، واحد المغرفه ولا زوج مغارف تاع الزيت، باه نحلوه كامل، يروحوا له كامل هذوك التكتلات اللي راكم تشوفوا فيهم. وتكونوا في نفس الوقت درتوا الماء تاعكم يغلي حتى يبدا يغلي الماء باش نحطوا طعام يفور. نبقى نحلو هكذا، وحبيت نصورو معاكم هكذا باش تشوفوه كامل المراحل تاعو، باش تكون الفيديو واضح معاكم. وكما يقول المثل، طعام همه ويا لو كان بالماء، يعني نستعملوه في كاع المناسبات تاعنا، وكامل الناس تحبوه ويحبوا الطعام. ومش عارفه كل منطقة كيفاش يسموه، كاين اللي يقولوا البربوشه، كاين اللي يقولوا له كسكسو، كل واحد كيفاش يسموه. شوفوا لهنا بعد ما راني حليته كامل، درت له الزيت وحليته كامل، نحيت له كاع كيما كان. شفتوا كيفاش كان معنا في الاول، هاو ليكم كيفاش يجي. دوك نديروه يفور، نديرو الماء تاعنا بعد ما يبدا الماء يغلي نديروه يفور. انا قبل ما نديرو يفور معاكم نجو للمرقه. نبدا ندير طراف، درت الزيت تسخن، ومن بعد نديرو اطراف تاع اللحم، نديروهم يتقلاو هما الوالا مليح كي يتقلى اللحم باش تزيدوا عليه البصل. هنايا بعد ما خليت هذاك اللحم يتقلى، راني جبت هذاك الطعام درتو في الكسكاس كيما راكم تشوفوا، ونديرو قباله يفور، ونديرو القفاله هذه هكذا نغلقوا عليه ونحسب عليه 20 دقيقة ونخليه. بعد ما خليته يفور هنا عاودت وليت لهذاك اللحم بعد ما تقلى معانا، راني رميت عليه البصل ونديرو عليه فلفل كحل ونديرو عليه القرفه. ماذا بكم القرفه اذا كانت عندكم تاع العود باش ما تكحلكمش المرقه، انا ما كانتش عندي alors درت من هذه. ونديرو الملح ونزيد نقلي شوية هذاك البصل حتى يذبل معانا، ومن بعد نجي نمرقو هكذا. ندير نغطي على اللحم هذا، نغلق عليه la cocotte مده ربع ساعة، ومن بعد باش نعاود نفتحها باش نرمي عليه الخضرة ونكمل نخليه يطيب معانا. نولوا للطعام، او ليكم الطعام هنا بعد ما جازت عليه 20 دقيقة، شوفوا كيفاش راه يفور معنا. هو طعام كي ديروه ويكون الماء يغلي 10 دقائق يبدا يفور معاكم، بصح نزيدوا له دائما 10 دقائق زيادة هكذا باش نتاكدوا باللي فار مليح معانا. الطعام كي يطيب مليح نديروا له الملح لهنا كيما راكم تشوفوا، ودائما نفس الكيله اللي كيلت بها في الاول هي اللي نكمل نكيل بها. وشنو من هي هنايا نديروا الماء بارد عادي، جيبوه من العين من الماء ونبقاو نشمخو فيه هكذا. انا راني حطاتو في récipient من التحت راهو يسيل فيه هذاك الماء. دوك تشوفوا معانا كيفاش ندير له، كيفاش نشمخو المرة الثانية. شفتونا كيفاش شمخناه المرة الاولى، درناه فار. ومن بعد ما فار معنا دوكا نشمخ فيه المرة الثانية. انا في هذه المرحلة اللي ندير له الملح، كاين اللي يديرها له في المرحلة الاولى. شوفوا لهنا بعد ما درنا له كامل هذيك الكيله تاع الماء نقطرو، شوفوا واش يبقى منه، خليها هكذا يقطر شوية واحد دقيقة ولا même pas. من بعد نعاود ندي هذاك الماء ونعاود نرجعو في ديك الكاسرونه برك باش نوري لكم شحال بقى منه. شوفوا طعام كيف شحال يشرب. شوفوا كانت كيله غير فرغنا عليه برك راه شربوا الماء، بقات منه ديك الربع كيله هذيك. نعاود نزيد نفرغها مرة واحدة اخرى من الفوق هكذا ونخليه يقطر. خلاص دوكا ما نزيدوش نشربوه كامل، انا شغلت سقيتو على زوج مرات. خلاص بهذه الطريقة راهو رايح يدي الكمية الكافيه تاع الماء اللي يحتاجها. راكم تشوفوا هذا الماء اللي بقى ما نزيدش نديرو، خلاص هذا خلاص نستغناو عليه. درك نفرغ هنايا طعام هكذا باش نعاود له ونخليه. دوك نحلو غير شوية هكذا بالمغرفه parce que سخون ما نقدرش نتوجيه بيدي، سخون بزاف ما نقدرلوش. ندير له زوج مغارف تاع الزيت كيما درنا له في الاول باش ما يتواسيش معانا، ما يتكعبرش معانا. نديروا له الزيت ومن بعد نبداو نحلوه فيه ونخلوه يريح شوية، نغطوه بال torchon ونخلوه يشرب وينشف معانا شوية. من بعد باش نعاود نولي نزيد نكمل نحلو. في هذه المرحلة لازم تحلوه هكذا، ما تخلوش كتلة كيما كان. وبهذه الطريقة ان شاء الله ما يوليش معاكم كامل اشكال مع الطعام، يولي يجيكم سوا سوا كيما تبغوه واي نوعية تاع الطعام. انا شوفوا كنت اخترت لكم هذا، تحبوا ديروه بالانواع الاخرين كامل نفس الطريقة، تبعوا نفس الطريقة وحيجي معاكم شباب. شوفوا دركا اني حليته غير هكذا برك، دوك نخليه يبرد، نحلوه غير شوية هكذا، نخلوه يبرد، نغطوه، ومن بعد كي يبرد نعاودو نولو ليه باش نكملو نحلوه كامل هكذا باليد باش يتنحولوا كامل هذوك les grumeaux اللي يكونوا فيه، يعني يتفتت معانا، ما تلقاوش كامل فيه، ما يجيكم معجن وما تخافوش ما يجيش معاكم ناشف. بصح وشنو هي، قبل ما تردوه يفور خلوه يبرد معاكم، اعطوا له حقه تاع الراحة وخلوه يشرب الحق الماء في غرضه. هنا شوفوا بعد ما درت انا اللحم باش يطيب معايا، كي نديرو في la cocotte يدير نص ساعة. alors ربع ساعة الاولى درتو يطيب وحده، وربع ساعة الثانية رميت فيه الخضرة والحميصه وزدت غلقت عليه كامل باش تكمل طيب لي الخضرة، ما تديش وقت طويل. شوفوا لهنا بعد ما برد معانا طعام، راه برد معانا، شوفوا كيفاش راه يتحل معانا بكل سهولة. شوفوا ما راهش كامل معجن، راني نوري لكم فيه يعني بكل شفافية، راه واضح معكم. هنا عاد مازال ما عاودتلوش الفوره الثانية، وراني عاود درت الماء يغلي وراني وجدت الكسكاس. شوفوا كيفاش يجي معنا كاع ما يتعجنش. هنا الا كان راكو خايفين يتعجن، على ضمانتي ماهوش يتعجن معاكم. عاود رجعتو فار معانا 20 دقيقة واحدة اخرى كما درنا له في المرة الاولى. شوفوا والكسكاس كامل ما ندهنوش بالزيت وما يلصقليش فيه. هنا نجي نعاود له بالسمن ولا تحبوه بالزبده الحرة، ماذا بكم الا كانت عندكم، ولا ما كاش كاع ديروا له المارغرين. نبقى نحل فيه هكذا بالعقل وتشوفوا كيفاش يجي معانا، يجي معانا هايل، يخرج معانا الشباب كامل. ندهنوه بالسمن يشرب مليح، يشرب كامل هذاك السمن. ومن بعد كي يبرد معنا شوية، ماشي يبرد، يدفى معنا شوية، ومن بعد نجو نسيربيوه. تحبوا تقدموه بالمرقه، تحبوا ديروه مسفوف، تحبوا ديروه بالزبيب، كيما بغيتو، باللبن، يعني كيما نفحت لكم. نجي هنايا نسقي طبسي معاكم. شوفوا لهنا عاد مازال سخون، ما شغل كان كلاني الوقت، جات سوا مع 12، وتعرفوا الجمعة يروحوا يصلوا، يعني سقيتو ثم ما قدرتش نستنى. شوفوا كيفاش يجي، والله لا يجي معنا روعه. واكيد وكل واحد والطريقة تاعو، اللي مولفه دير طريقتها ويخرج معها شباب، يعني تعرف له غير باليد تعرف، ما كان له كامل دير هاد الطريقة. الوصفة هذه درتها للناس اللي عندهم اشكال مع طعام، خطره يجيهم معجن، خطره يجيهم ناشف، يعني مازال ما يعرفولوش مليح. هاد الطريقة اي حتساعدهم وحتسهل عليهم. نديروا الخضرة اللي كنا درناها كما راكم تشوفوا لهنا، كنت درت اللفت، القرعة، وغير زوج حبيبات برك تاع زروديه، وكل واحد كيفاش تحبوا تشبحوا طعام تاعكم. وهذا هو ال charme تاعو، الحميصه والخضره. هنا عاد مازال ما سقيتوش، يعني حطيت كل شيء مع اللحم، وعند التقديم نجي نسقيه معاكم. دوك نسقي ونوري لكم كيفاش يجي معنا، يجي معنا الشباب، يخرج معنا ولا اروع. انا ان شاء الله نكون فدتكم بهذه الوصفة، surtout الناس اللي كانوا يحوسوا ما عليها. عطيتها لكم كاع التفاصيل، ان شاء الله يكون الشرح تاعي وافي وكافي، وان شاء الله تجربوه وينجح معكم وتدعوا لنا بالخير. هنا بعد ما سقيته معكم، وكاين بزاف ناس يحبوا طعام بالمرقه حمراء، لكم الاختيار، كل واحد والذوق تاعو وكل واحد كيفاش يحب يسقي طعام. كاين اللي يحب يدير له غير شوية مرقه من الفوق، كاين اللي يحب يشمخو بزاف، يعني الناس اذواق، كل واحد كيفاه. لهنا وراني كملت معكم الوصفة، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى ان القاكم في وصفه اخرى، دمتم اوفياء. سلامي وتحياتي للجميع.